السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا لاباس كالعاده. وين تكون حاجة شابه نقول لكم، وين تكون حاجة ماشي شابه نقول لكم. كيف كيف رجعنا نفس المكان كنا درنا فيه فيديو. الا شفيتو رجعوا راسي في la chaîne ولا في la page Facebook، كيف كيف porte le même nom، ابو هنا علي. voilà، رحنا رانا في la corniche تيبازا، المكان كلكم تعرفوا. هذيك آية في الجمال، تجي هنايا تستخلوا تروح بعيد. ولكن تبعوا معايا دوك نذكركم. هنا الدولة كما قلت انا في الفيديو اللي فاتت، هاي كنت تشوفوا خدمة المكان، هيئته des aires de stationnement هنايا تحت من هيك l'éclairage كاع يمشي، ودارت هذه la plaque اللي بديت منها la vidéo la dernière fois. من اجل مكان نظيف وجميل هكذا. المشكلة انه ما كاش حلول. حنا ان شاء الله نتفائلوا خير في هذا مسيو الوالي هذا تاع تيبازا، يخدم وبين ويسمع للنداءات. حنا وجهنا نداء، وانا في الحقيقة شخصيا هذه la corniche تاع تيبازا عندي 15 سنة او اكثر وانا ناظر على جالها، وما على اقل شيء يديروا سياج، لانه شوف الناس تجي تقعد هنا وترمي وسخ تاعها هنا. الادهى ها هي هنا. انا la vidéo المرة فاتت بديتها من هنايا، وكنت قلت بلي شوف مخدومة الحالة كذا منا، ولكن ودارت لهم بلاكه، بلاكه لا تجدي نفعا. شوف نعاود نرجع من المكان اللي بدات فيه منه la vidéo la dernière fois. donc يتما rien n'a changé. ان شاء الله هذه خطره يستجيبوا للنداء، parce que الحالة راهي vraiment كارثة. شوف شوفوا خوتي، شوف تابعوا صباحي، تابعوا صباحي، شوف كارثة اللي رانا فيها. شوف شفتوا، لا حول ولا قوة الا بالله. امه ديال زيميرمان، الشعب الله غالب، الله غالب. حنا ما واش نقول لكم، ما انت تشوف راجل مع راكب مع ولادو في الطوموبيل ياكل في القشور تاع تفاح ولا تشينا ولا بنان ويرمي من الطاقة ولا القرعة normal. بعد هذو كي يكبروا يجوا يقعدوا هنا في la corniche وكيف كيف نفس السلوكيات وتتداولها الاجيال. donc حنا نوجهوا نداء مسيو الوالي، parce que نعرفوه انسان خدام ويحب هذه الامور تاع البيئة وكاع. هذه خطابك تكون عندنا la chance معاك مسيو الوالي باش la corniche هذه تتخدم. قلنا شحال من خطره نديرو un sillage، فاهم، عازل باش الناس ما تقعدش وما ترميش لهنا، parce que كيف هذه c'est une partie infime. تما واش صورت لكم، لو كان نروح من الجيب نوري لكم واش راني نشوف بعيني يا سي صوالح، غير راسك يحبس. عيب عيب توريه في التلفزيون كيف هذو الصوالح وصلوا هنايا في مكان كيما هذا. شوف الساشيات هذو ماشي biodégradables، وحده قرعة تاع الزجاج كيف كيف، البلاستيك كيف كيف. ياك تجي تقعد راك جاي هنا impossible واحد يجي à pied. كون تشوفوا اللي يجوا هنا يجوا كاع بالطوموبيل ولا فيسبات ولا موطوات ولا هارفد معاك يا خويا. هاي ليك la ville 1 kilomètre ولا même pas la ville، كي تجي مولي في طريقك ارمي. شوف شوف décharge décharge décharge. ها هذه ها كيما قعدوا هنايا كيما عباو. ها كيما عباو كيما خلاو كلش. ها كورنيش شنو تستغيث. وان شاء الله مسيو الوالي ان شاء الله يلبي النداء، راهي parce que راهي كارثة ايكولوجيه بيئية كبيرة كاع. واو واو، كارثة كارثة كارثة. ربي يجعل خير، كنت مع l'ambulance، الله ربي يجعل خير. لا حول ولا قوة الا بالله، ربي يجعل خير. شوفوا تحتها، شوف voilà. j'espère que يوصل النداء، parce que عباك هذا الزبل اللي راهم يمينو هنايا كي تجي تقعد هنا والله غير تما الفوحه. باه نقول لكم كذب واش راح هنا. صح المنظر شباب، شوف المنظر، شوف شوف ذاك المنظر، شوف بصح كي تقعد شوية تطلع لك واحد الريحة. شوف aménagée البلاصة مخدومة. حنا déjà كيما قلنا لكم الغابة ما جينا نشوفوها عاودت ولات بل ما نحرق جبل شنوا غابه باه عاودت ولات. انا فرحنا او عاودت نفست الحالة وكاع. alors المواطن يجي هنا وشو واش يدير؟